أهلا بيكم في تاني فيديو في سلسلة الحلويات الجزائرية. النهاردة هنعمل الشرك الجزائري، وده بيعتبر أساسي على سفرة العيد في الجزائر. هو عبارة عن حاجة شبه البسكوتات، بس بيبقى مقرمش ومورق ومحشي بحشوة سوداني، وده بيميز الطعم وبيخليه مختلف عن أي حلويات تانية. أجهز أول حاجة المواد الدهنية. عندي كوباية من السمنة الدايبة، هبردها بربع كوباية من الزيت عشان ما ينفعش أستخدمها سخنة، وهحطها على جنب. أحضر البولة اللي هعجن فيها وأنخل فيها 3 كوبايات من الدقيق الفاخر. لازم أستخدم نفس الكوباية اللي هعاير بيها كل حاجة، ويفضل لو تكون كوباية عيارية. وأنخل عليه معلقة كبيرة من السكر البودرة، وأضيف لهم ربع معلقة صغيرة ملح ومعلقة صغيرة فانيليا، وأقلب المكونات الجافة بالشكل ده. وبعد كده أضيف السمنة والزيت اللي حضرتهم في الأول، وبإيدي كده أبدأ أخلطهم مع المواد الجافة كويس. زي ما احنا شايفين كده العجينة سايلة وملزقة، بس ما تقلقوش ولا تزودوا دقيق نهائيا. الغريب بقى اننا هنلم العجينة بماء زهر، هي دي اللي هتبرد السمنة وتساعد في العجينة تلم نفسها. وهنحتاج حوالي نص كوباية من ماء الزهر، اضيفها على 3 أو 4 مراحل والم العجينة بايدي. انا ما حبيتش اقص الجزء ده علشان تشوفوا بنفسكم العجينة وهي بتتلم واحدة واحدة من غير ما ازود دقيق ولا حاجة. ملمس العجينة قريب قوي من عجينة بلح الشام، بتبقى طرية قوي بس مش بتلزق خالص. أكور العجينة بحيث كل كورة يكون وزنها 30 جرام، وأعمل العجينة كلها. هتعمل لي 27 قطعة وهيتبقى حتة صغيرة خالص. وأغطي الكور بستريتش وأقفل الاستريتش حوالين كل كورة بحيث ما يدخلهاش هوا خالص، وأسيبها ترتاح ساعة. بعد الساعة هحضر الحشو. هو عبارة عن كوبايتين من السوداني المحمص المطحون، وكل ما يكون أنعم في الطحن كل ما هيسهل عليكم الاستعمال. وأضيف له نص كوباية من السكر الناعم مش السكر البودرة، ومعلقة صغيرة فانيليا، وأخلطهم كويس قبل ما أضيف معلقة صغيرة من السمنة. وهعجنه بماء زهر لحد ما يبقى سهل ألمه وأشكله بإيدي زي ما احنا شايفين كده. اخد كرة من العجينة وأعملها على شكل ورقة الشجر بحيث تبقى رفيعة من الطرفين وعريضة من النص.
وأفردها رفيع جدا بالنشابة وأحط جواها حشو على الضلع الصغير، والحشو برضو يكون رفيع من الأطراف وعريض من النص. وأبدأ ألف العجينة على الضيق وألفها على شكل حدوة كده أو هلال، وأرفع النهايات شوية عشان تبقى أقرب ما يكون من شكل الهلال. هنعمل مع بعض واحدة تانية عشان تاخدوا بالكم من الخطوات أكتر. وأرصهم في صينية مدهونة أو مبطنة بورق زبدة أو مفرش سيليكون، وأسيب بينهم فراغات مناسبة. هو مش هيتضاعف في الفرن بس هيريح شوية، وأسيبها ترتاح 15 دقيقة. بعدين أدخلها فرن 160 درجة لحد ما تحمر من تحت، أولع عليها الشواية عشان تاخد لون ذهبي من فوق كمان. بعد ما أطلعه من الفرن أسيبه يبرد خالص، وبعدين أحضر السائل اللي هلزق بيه السكر عليه. هحتاج نص كوباية من ماء الزهر ومعلقتين ونص كبار سكر بودرة. أدوب السكر وبعدين أضيف معلقة صغيرة من الدقيق، وده اللي هيساعد في لزق السكر على الشرك كويس. أتأكد إن الدقيق داب كويس عشان ما يعملش أجزاء مكلكعة كده يبقى طعمها مش حلو. وآخد واحدة من اللي اتشرك ألفها مرتين في السائل دوت وأحطها على شبكة تصفي، وأكرر الخطوة دي على 5 أو 6 وحدات قبل ما أغطيهم بالسكر، بس ما كترش عن كده عشان المية هتنشف من عليهم. وفي طبق واسع أنخل سكر بودرة كمية مش قليلة زي اللي قدامنا في الفيديو كده، وأرص الشرك اللي كنت بلاه، وأنخل عليه سكر بودرة من فوق بحيث يتغطى كويس جدا بالسكر، تقريبا يكون مدفون في السكر. وأكبسهم بإيدي كويس جدا وأسيبهم في السكر 15 دقيقة. هنحتاج من كيلو لكيلو ونص من السكر البودرة عشان نغطي كل كمية الشرك اللي حضرناها. وبعد ما يعدي 15 دقيقة هبدأ أطلعه من السكر وأشيل السكر الزيادة بصبعي كده بالراحة عشان طبقة السكر اللي عليه ما تتكسرش وتقع. أشيل بس السكر اللي مش لازق في حباية التشرك نفسها. وبكده خلصنا التشرك المسكر المورق اللي جماله ما يتوصفش. جربوه وقولولي رأيكم فيه، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتركوا في القناة عشان نكمل سلسلة الحلويات الجزائرية مع بعض.